ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هتكلم عن شكوى جماعية. في الفترة الأخيرة في ناس كتير اتكلمت معايا في الموضوع ده. أنا تعبان، لكن مفيش أي سبب عضوي للموضوع. صداع مزمن، ارتجاع مريء، نغز في القلب، ضيق في التنفس، مشاكل في المعدة، معدتي مش قابلة أكل أساسا، مشاكل في القولون، جسمي كله متبهدل. الأعراض دي أو المشكلات دي، لما سرشت على الإحصائيات بتاعتها لقيت إن 30% من الناس بيروحوا للدكاترة عندهم مشكلات جسمية ملهاش أي سبب طبي أو ملهاش أي سبب عضوي. اللي احنا بنتكلم فيه ده اسمه سايكوسوماتيك ديس اوردر أو الاضطرابات النفس جسمية، بتتقال كده الترجمة بتاعتها، اللي هي الاضطرابات الجسمية أو المشكلات الجسمية اللي منشأها نفسي. هنتكلم النهاردة في الفيديو عن بتحصل ليه وازاي نتعامل. النسبة بتاعت 30% دي مش نسبة قليلة تماما علشان نبدأ نتجاهل الأمر أو نحسس نفسنا إن هو طبيعي. يعني لا، ده في شريحة كبيرة جدا، في سيكتور كبير جدا من الناس بيعاني المعاناة دي. طيب بتحصل ليه؟ البطل بتاعنا في الموضوع هو الأميجدالا اللي هي موجودة هنا في الدماغ، أو اسمها اللوزة. الأميجدالا دي بتعمل إيه بقى؟ الأميجدالا دي عاملة زي الديتكتور بتاع المطارات كده، اللي هو بيمشي بيعمل سكان على جسمك لو في معادن. هي بتعمل سكان على جسمك، من ضمن الوظائف بتاعتها إنها زي ديتكتور كده، بتعمل سكان على جسمك لو في مشاعر وحشة. هي مسؤولة بقدر كبير عن التفكير الانفعالي والحاجات دي. لكن خلينا نتكلم بس على وظيفتها في النقطة دي دلوقتي. هي بتعمل ايه؟ اول ما بتحس ان في مشاعر سلبية، توتر، في مشاعر خوف، في كده، بتبدأ تدي إشارة للهايبوثالاموس إنها تبدأ يلا بينا نفرز أدرينالين وكورتيزول عشان الشخص ده في خطر. طيب المشاعر اللي موجودة دي ممكن تكون حقيقية، أنت خايف فعلا، أنت قلقان فعلا، أو متخيلة، يعني أفكارنا اللي مسوحانا، أو تفسيراتنا للمواقف هي اللي مخلية إن إحنا نوصل لمرحلة المشاعر دي. طيب المشاعر دي لما بتبقى موجودة بتعمل إيه؟ بتفرز كورتيزول مش طبيعي بقى. إحنا مع استمرار وجود المشاعر الصعبة دي طول الوقت في تنبيه للأميجدالا إن إحنا تعبانين، إحنا تعبانين، إحنا في وقت خطر، إحنا في فايت اور فلايت مود، إحنا في سرفايفل مود، إحنا خلاص يعني هنموت دلوقتي، إحنا في وقت خطر. فهي طول الوقت أنت حاطط جسمك في وضع الخطر، في وضع يا حياة يا موت، وطول الوقت جسمك بيتصرف على هذه الشكل. هنلاقي بقى ان الكورتيزول اللي طول الوقت بيتفرز، الكورتيزول مفيد في الاوقات اللي الواحد بيبقى فيها في خطر، انما نتخيل ان الافراز ده مستمر جوه الجسم بيعمل ايه؟ بيعمل مشاكل فظيعه، بيعمل مشاكل في ارق والواحد مش بيعرف ينام، بيعمل قلق، بيعمل زي ما قلنا مشاكل في الهضم، بيعمل الواحد مش عارف يحط الاكل في بقه من كتر القلق والتوتر. بيعمل حاجة مهمة جدا، ساعات بيوصل الموضوع لصدفية، بيوصل الموضوع لضعف مناعة بقى على الآخر. مش هنقول إن زيادة هرمون الكورتيزول أو استمرار إفرازه في الجسم بشكل كتير بيؤدي لأورام، لكن يعني هو مش مباشر زيادة الإفراز بتؤدي لأورام، بس ضعف المناعة إن الواحد يبقى خلاص كده مرتع للأمراض، المناعة بتاعتي بتقع مني وخلاص، يعني ادخلوا يا أمراض زي ما انتوا عايزين بقى. ففي بعض الأحيان بتوصل الأمور لأورام. فالموضوع مش حاجة سهلة، احنا بنتكلم في حاجة كريتيكال جدا. طيب احنا عرفنا دلوقتي احنا ايه اللي بيحصل في جسمنا. طول الوقت توتر، طول الوقت في مشاكل في الذاكرة والتذكر، ما بقتش بفتكر حاجة. ليه؟ علشان خلاص يعني جسمك متهيأ ان هو خلاص، يعني مش وقت ان انا افتكر حاجة دلوقتي او اتذكر اي شيء او اركز في حاجة. لا، ده انا دلوقتي بحافظ على حياتك، انت في وضع مأساوي، يعني بنحافظ على الحياة، مش محتاجين ان احنا
نتذكر اي حاجه دلوقتي، اركن كل الحاجات دي على جنب، احنا في وضع معين دلوقتي، والوضع ده احنا عايشين فيه طول الوقت. طيب الحل ايه بقى؟ الحل ان احنا نبدا نتعامل مع الموضوع بشكل اهدى، من خلال ان احنا نتواصل مع حد متخصص يشتغل معانا علاج معرفي سلوكي، احيانا علاج جدلي سلوكي، لان التوتر ده ممكن يجي لنا من قلق من حاجات في المستقبل ما حصلتش اساسا، او تفكير او ندم على حاجات في الماضي حصلت، فطول الوقت احنا حاطين جسمنا في وضع ضاغط جدا. تاني حاجة نبدأ نعمل تمارين التنفس العميق، بتبقى عاملة زي المهدئات كده، تمارين التأمل في الحاجات اللي موجودة حوالينا في الدنيا. لكن ضروري ان احنا نفتح باب ان احنا نبدأ نتعالج او نبدأ نروح لحد متخصص، علشان الموضوع ما يوسعش مننا ويوصل لأمراض حقيقية فعلا جسمية. لأن في ناس بيجي لها فعلا قرح في المعدة، بيجي لها مشكلات حقيقية، يعني الموضوع بيبدأ ان هو ما فيش اي سبب جسمي لحد ما بيحصل مشكلة جسمية حقيقية. في ناس بيجي لها سكر، في ناس بيجي لها ضغط من التعرض للضغوط النفسية. فإحنا ما نستناش على نفسنا إن إحنا نوصل لمراحل اضطراب جسمي أو مشكلة جسمية فعلا ليها منشأ، لأن الجسم بيعرف يعبر كويس قوي عن نفسه، لكن المشكلة فينا إحنا إن إحنا مش بنفهم تعبيراته، أو مش بنفهم هو عايز يقول لنا إيه. يا ريت أكون وضحت بشكل مختصر كده عن السايكوسوماتيك ديس اوردرز، وقد إيه هي صعبة، قد إيه هي منتشرة، قد إيه هي محتاجة إن إحنا ليها وقفة. دمتم بخير، وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.